هذاك الشيء يطيح من السقف، هادشي تشقق. هاكل بودرة، بلايص ديال البودرات، الارض كلها فيها سميتها، داكشي تفرتت. هنايا عاوتاني هادو الدروج راه كانوا مشطبين. الله ربي اللي حفظنا. كنت هنايا بدا كيضرب الزلزال، هربت لهنا، هربت هنايا حدا الفيكسه، عنكش هاد البودره، عنكش هاد البودره. بقيت كنشوف من هاد الشرجم، عرفتي كيبان لي من هاد الشرجم كيبان لي راسي بحال راكبه في لعبه ديال الملاهي وكيطيشوا فيا. قلت نبلحش مبلحي، حنا راجعين، رجعنا للخدمه. الناس باقي برا، الناس بقاو في الزنقه، الناس. حاليا ضرب زلزال في تركيا، يعني في اسطنبول، 6.2، يعني قوية. دعوا مع وليداتي ودعوا مع الناس اللي عندهم شي عائلة ودعوا الأتراك كلهم. يعني إنسان كيبقى إنسان، يعني تقدر تتكرر. يعني ثلاث المرات دابا الضربات، يعني كيعاودوا لي بناتي داكشي خيالي، يعني صعيب. كنت أنا في اسطنبول شحال من مرة الضربات، يعني كتضرب 5 4 وكيكون مدة طويلة، أما دابا 6.2 مدة طويلة. على الله يحفظ وصافي. دعواتكم لوليداتي والناس اللي في تركيا، الله يحفظ الجميع. دابا الناس خايفين على التعاود، شنو بدا كيديروا؟ بدا كيتقداو تقديه من المحلات داكشي باش كيخويو، لان ملي كنت انا في اسطنبول داكشي كان تيديروا، كيتقداو كيطلعوا مثلا للبحر ولا هذا، كيقول زعما البناية ربما تردم علينا. الله يلطف وصافي. يعني انا في كاين هنايا في سامسون، يعني كان ضربات جوج مرات العام اللي تزوج، دابا عام هذا ضربات جوج مرات، ويعني ما كتوصلش لستة، يعني حدا 4.6 4، يعني 6 بزاف، 6 2 بزاف.